وتحفظ أهل بلدنا يا كريم بكل طوائفه وحمائله وألوانه ودياناته. ربي أسألك لأهل الشحنية الكرام الود والتسامح والمحبة، اجعل إيدامهم فيما بينهم التسامح يا رب العالمين يا الله. أسألك لأهل قريتي كبيرهم صغيرهم طفلهم امرأتهم أرضهم منازلهم يا رب العالمين، اجعلها أمن وأمان يا كريم. إلهي أسألك لأهل هذا المأتم المبارك قبول الطاعات، اجعل هذا البيت عامرا وحصنه من الهامة ومن اللامة ومن السامة ومن عين المعيان ومن النوازل ومن الطوارئ، واحفظ أفراد هذه الأسرة يا رب العالمين، رجلا وامرأة وطفلا وصغيرا وكبيرا يا رب العالمين يا الله، وارحم أمواتهم جميعا ولا سيما الحاج خضير هذا الرجل الكلابي الحر، ارحمه برحمتك يا رب العالمين، وارحم عقيلته وأموات حضوري الكريم والسامعين والبعيدين والقريبين، ولا يكون هذا إلا بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال النبي الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم، التفت لي وانظر إلي ودقائق معلومة إن شاء الله لا تروح بعيد. قال النبي الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. لا شيء من الأشياء المهمة أكد عليها القرآن الكريم وأكد عليها النبي العظيم صلى الله عليه وآله والأئمة الأطهار، واعتبرها ركنا من أركان مدرسة أهل البيت عليهم السلام، هو الشيء العظيم الاتباع. القرآن يريدك تتبع الرسول الكريم، يدلك إليك بأسوة حسنة. القرآن الكريم يريدك تتبع أمير المؤمنين. القرآن الكريم يريدك تتبع لأئمة الأطهار عليهم أفضل الصلاة وأزكى السلام. بعد مدرسة أهل البيت تريدك تتبع وتحول الأمر إلى الفقيه العالم الذي ترجع إليه الاتباع. والاتباع إخواني أول من أكد عليه الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. ماذا قال؟ قال: من أراد أن يحيا حياتي، دقق ويا رجال، من أراد أن يحيا حياتي، إذا تصير وحياتك تكون نفس حياة الحبيب المصطفى فنشوف النهاية والله. من أراد أن يحيا حياتي فليوالي عليا. قد دقق بهذا الحديث إخواني، وهذا الحديث بحد ذاته رسالة دكتوراه، وهذا الحديث بحد ذاته يرادنا مجالس ومجالس حتى نحاول أن نسلط الضوء عليه، ولكن أنتم تربيتم بكنف منبر أبي عبد الله الحسين أولا، وثانيا أذكركم ما حظ نفسي. من أراد أن يحيا حياتي فليوالي عليها. شلون يعني إخواني؟ مثلا الإمام أمير المؤمنين عليه السلام كنزة من العطاء. الموظف يأخذ من عمل الإمام علي سلام الله عليه، العابد يأخذ من عبادة أمير المؤمنين، الرئيس، وهكذا. ظل خسرت الضوء شوية نشوف هذا الرجل العظيم اللي دعانا إلى الحبيب المصطفى وقال: اللي والي يعيش حياتي ويدخل الجنة التي وعدني بها رجل. قال أمير المؤمنين
عليه السلام كانت فاطمة جالسة عند القدر في البيت، جالسة عند القدر على النار، وكنت أنا أنقي العدس، معون عدس من الإمام سلام الله عليه ينقيه، إن تنقي يعني يحاول الحبة رديئة يخرجها من الحبة الجيدة، خلي الحبة الجيدة، وكنت أنا جالسا حيث إناء العدس أنقي العدس، فدخل علينا الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله فسلم علينا، فقمنا ورددنا عليه السلام وجلس حيث أنا قاعد بصفي. مفهوم معلوم وصدق إن شاء الله المعلومة؟ يقول فجلس حيث أنا وقال لي يا أبا الحسن ألا تريد أن أحدثك بكلام وهو كلام ربي؟ مو شيء ترى الحكي لله. الرسول يقول للإمام علي، يقول للإمام علي سمع وطاعة، نفسي لنفسك الفداء يا رسول الله. قال اعلم يا علي ما من رجل، والله التفت رحمه الله والديه، ما من رجل يعين ما من رجل يعين زوجته أو امرأته. أكو فرق ما بين الزوجة وما بين المرأة. ما من رجل يعين زوجته أو امرأته في بيتها، خلينا نشوف شو راح ينطيها الله، إلا وكتب الله له في كل شعرة على جسده عبادة عام. الرجل إذا عام زوجته في البيت، أي بيت بالوين يعني بيت الطعام. كان الإمام علي سلام الله عليه عندما يدخل إلى غرفة الطعام بيت الطعام يعتذر يتودر ويقف بجنب. هذا إسلامنا إخواني، إسلامنا جد عظيم، يعطي الإنسان حقه، يعطي المرأة حقها، يعطي الرجل حقه وهكذا. شوف احنا ليش هاي الفوضى اليوم ضربتنا المشارق والمغارب؟ ليش؟ لأن تركنا قال الله. إذا تسمع من الواعظ المرشد قال الله يقول نحط خلينا هذا متحزن خليه على نفسه، والغيبة والنميمة وقسوة القلب وما أعرف إيش، وإذا بالفوضى ضربت الجهل معمورة. تركنا القرآن وتركنا حديث النبي والعلم على كل بعض. يا علي قال بلى يا رسول الله. قال ما من رجل يقضي ساعة واحدة في بيته، يقعد ببيته ساعة واحدة، وهاي الساعة خوفه يقعد بس يسبح ويصلي، لا، يوجه هذا ويرشد هذا ويسامر المرأة ويكلم بناته وأولاده وزوجته يكلمهم كلام طيب وحسن. ما من رجلا يقضي ساعة في بيته إلا وكتب الله له عبادة 1000 عام بلياليها ونهارها. اللهم صل على محمد وآل. يعني الإسلام يريدك تقعد ببيتك، بس مو تقعد ببيتك تتجبر ذاك البعيد، لا، يريدك تكلم أولادك، بنياتك، زوجتك، جارك إلى آخره. طيب بعد يقول يحيا حياتي ويدخل الجنة التي وعدني بها ربي. والله شوية خليني أسلط الضوء، أطول عليكم ما يخالف. أريد الثواب للمرحوم حج خضير الله يرحمه، وأريد الثواب لمراحمكم أنتم اللي قاعدين والبعيدين إن شاء الله. طيب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يخرج من المسجد وين؟ البيت. الشيخ خضر يطلع بيت حج حامد ما يقدر يسوي ركعات، ما يقدر. لو يقدر يسويها شوف الله شلون يعطيك كرامات. ما عندنا شيء من الرسول ولا عندنا شيء، والله ما عندنا شيء ولا من الرسول ولا من الإمام، ولا هم بوادي واحنا بوادي، ولا هذا الفوضى. على كل يخرج الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله المسجد النبوي، وين يريد؟ يريد البيت. اخو واحد دحين خبيث
يقول يتناول إناء ويملأه قاذورات أجلكم الله. بيجي الرسول يرمي عليه هاي إناء قاذورات، هاي يرميه. الرسول شو يقول؟ يقول الحمد لله رب العالمين، بالله سلك بالله لو حجارة تجي من الشجرة، ثاني يوم يجيب شغل واقلعها هي ويخلطوها، وانا على اساس محمدي علوي حسيني وصدر مخسوف وكذا. لا يا اخوان، لا، اسلامنا حلو طيب ونظيف، اسلامنا اصيل، اسلامنا كافل الحقوق للناس، احترام، ود، محبه، تسامح، وهكذا على سبيل. يعني انا اذا اشوف انسان كبير ذو شيبه يامر بالمعروف، ليش ننتج عليه؟ ومن راى منكرا كلكم راع. انا سمعت اطول عليكم يسمع عن رعيتي. ومن راى منكم منكرا ولم يغيره فعليه لعنه الله واللاعنه. فالانسان المسؤول اللي يامر بالمعروف طيب مساحه واسعه، خليه على كل بعد ما وصلت الى بحثي. يقول ذاك اليوم هذا ما طلع الرجل، ما طلع وذب عليه الماء الى راسه. يقول دخل الى بيتي، وش عند الرسول صلى الله عليه وسلم؟ عنده مهزره واحد، ايش حسبالك عنده 100 مهزره؟ عنده هاي الصيف والشتاء، ايش عنده؟ اذا يجي درهم يوزع يعطيه بالثواب، ومو حسبالك كل يوم يجي حق شرعي الشيخ خذ خمس الزكاه يسوي كباب ومعلات. وين في الكباب؟ ماكو، خذ حقك والباقي ودعه، تكافل اجتماعي ومحبه وعلى كله. يقول فارسل خلف امير المؤمنين كل معضله ولها ابا الحسن والحسين. والله لو اريد اسلط الضوء على الامام علي نبقى شهر رمضان وغيره يجوز ربما العام المقبل وما نخلص بحث واحد من بحوث امير المؤمنين عليه السلام. يقول ارسل على الامام علي، قال لبيك يا رسول الله. قال له اولا يريد ابا ذر واريد سلمان المحمدي. مو هناك لك لا تسال عن المرض، اسال عن قال هذول يعرفون ما يراد لهم مترجم اجاب. قال لهم هلموا معي، خذاهم اصطحبهم. الجماعه ينظرون الرسول وصل الى البيت الذي كان يرمي عليه القاذورات. طرق الباب، لو جماعه وياي مثلا يقول لك راح يسوي بي، راح يطلع عمود ظهره ويكسر يعني عضلوعه. وصل الرسول للباب، طرق الباب، يقول تقدم ولد ذلك الرجل، فتح الباب، دخل الرسول سلم عليه، رد عليه، قال يا هذا اليوم ما احتجت عليك، اليوم ما انت واقف بالباب، استغربت وانا جئت اليك. قال له يا رسول الله اني مريض. قال له نعم جئت لعيادتك انا. وقال له جاي ليه تعودني وانا هذا اللي سويته بي؟ قال له نعم، ليش لا؟ عرفت انت ترجع، ربما ترجع الى طريق الله وتكون انسان ناجح ولي من الاولياء. يقول فقام الرجل، ذلك الرجل اليهودي، بردة الشهادتين وقال اشهد ان لا اله الا الله واشهد انك محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. خلينا نرجع للجار اخواني لا يطول علينا الحديث. فقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه واله وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فلا يؤذي جاره. الاسلام اخواني يعطى مساحه واسعه للجار، وانطاه اهميه وانطاه مكانه، وهو اللي يؤتمن على بيتك من بعدك عند السفر، والجار ذو شأن وذو قدر. لاحظ اثناء الحديث واختصر واوجز. يقول ابن قولوي عندما كان الرسول صلى الله عليه وسلم، وهذا ابن قولوي عالم من علماء الجماعه، يقول عندما ينهي صلاه الظهر او العصر او المغرب يقول الرسول يقوم يقول خطيبا بيننا ويقول: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل يا رسول الله من الذي لا يؤمن؟ قال: من آذى جاره ومن لم يأمن جاره بوائقه. شنو بوائق اخوان؟ الاذى والضرر. السياره وموقف باب جاره ذاك البعيد، الزيادات في البيت دافن على جاره. انا خليني اعطيك فد روايه. السيد بحر العلوم رضوان الله عليه عالم من علماء الشيعه، مدرسه اهل البيت، كان يسكن منطقه العماره في المدينه،
وتدري انت العالم عنده برانيه، باب استقبال وشرط من الشروط العلميه يكون عنده برانيه، دارس يقول اذا جاره دخل نظر الى زاويه البرانيه واذا بها طشت وما ينزل من السقف بالطشت بخط القطرات. قال له مولاي، قال له نعم. قال له شنو هذا الماء ينزل من كانما هذا الرجل ساكن في الطابق الثاني والسيد بحرين بالطابق الاول الارضي الذي يصطلح عليه، وهاي قطرات الماء تنزل من السطح اي من ذلك الشخص. قال له مولاي، قال له نعم. قال له هذا ينزل من بيتي؟ قال له لا، شلونك انت عيالك كذا ومغير يغير. قال له انا اقسم عليك بامير المؤمنين متى نزلت القطرات عليه؟ قال له من 7 سنوات. هاي 7 سنوات احنا مستحيل حجاره ذات. اقول لك هذا فلان والله ادانا وحجار تحمل فوائد اخواني، نظام حلو نظيف. فيقول هنا لا يؤمن من آذى جاره. واحنا اقل شيء الجار يطلع منهمين تعبان غيره يقول لك شو هذا فلان اليوم وجهه ثقيل وما سلم عليه. وثاني يوم صاحبنا راح للامام علي عليه السلام وللحسين وما شاء الله علوي حسيني عسباله هاي خلصنا. على كل الثاني التنوجس حتى ما يطلع عليه وعليكم الحديث. هنا اكو حديث للامام علي سلام الله عليه قال الجار له حقوق عليه. قبل ما ادخل الى حقوق الجيره اريد اعرف وين الجار اخواني. الانسان عنده امام وعنده خلف وعنده يمين وعنده شمال. تحسب من اي جهه من الجهات 40 بيتا فهم جيران. 40 بيت دول جيرانك، ماكو 4 7 جار. هاي ما لها صحه. هاي جلسات البين كلوها الحادث المنفقه. على كل فهنا يقول جار له حق عليك، واحد له حق عليك وجار له حقين وجار له 3 حقوق. خلينا نشوف صاحب الحق الاول. اذا كان جارك يدين بغير دينك، يقول مثلا نصراني خيل بختك شيخنا وتخيل بختك يا رسول الله. الثاني شيعي ومسلم وامام وهذا مشبع للطاغوت انه بيهود يتحطم صفي غير شيء ثاني يوم راويين يحطوه. احرق بيته وامواله واملاكه واهجر. انا هي خلاص وانا هذا اللي حق عليك والذي له حق عليك يا هو المسلم المؤمن. مسلم المؤمن. من هو المؤمن؟ الذين يدينون بدين الله الولايه. انما وليكم الله، انما المؤمنون اخوه. اللي تربطهم وياك روابط العقيده وروابط المذهب، هذا اخوك يا اخي العزيز، هذا له حقين عليك. انا جاي اقول ما اطول. وله 3 حقوق. اولا مسلم، ثانيا مؤمن، ثالثا من رحمك. هاي الطامه الكبرى هنا. كل شو لا قرايب منضاح وش هذا له 3 حقوق عليك يا اخي. قرايبك هذا رحمك، هذا يتربط معك علاقات، هذا الدم، هاي القبيله، هاي العشيره، وهكذا على سبيل المثال. وصلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. شهر رمضان وشمس شهر رمضان هو أمير المؤمنين عليه السلام. ما بقي إلا أيام معدودة وندخل إلى مصيبة أبي الحسن والحسين. يقول بقي الإمام يجود بنفسه ليلة بنهارها فقمن بنات علي هن زينب الكبرى والصغرى دخلن عليه. الإمام مسجل ترى يفيق وأخرى يخشى عليه. يقول جلست زينب سلام الله عليها تقول لي يا ابويا علي يا ابويا علي وصيت من بينا. سمع الامام علي عليه السلام يقول رفع رأسه نظر الى ولده
الحسن بني حسن؟ قال بلى قرة عيني. قال ما لي لا أرى أخيكم العباس بينكما طلبت حقها يريد أن يوصي بها. إنه جالس في باب الغربة لا يستطيع أن يجلس بيننا. قال بالله عليك ولدي نادي على ولد العباس. خرج الحسن وجد العباس جالسا في باب الغربة واضع رأسه بين ركبتيه وينشد نشيدا عاليا. هذا مجال على ما وصل الإمام الحسن. ادنوا مني عزيزتي ادنوا مني. يقول فزنت زينب فجلست حيث أبيها. دخل العباس وقف العباس يقول لك اقعد يا ابن ام البنين. والله دار عين ابو اليمنى علي العباس يا قل لي يا ابو يا عباس اريدك امرني اريد يا ابويا تأتي الخوة بكربلاء. هاي الوصية تأتي الخوة بكربلاء يا ابويا العضيد يا حبا يا عباس. وهاي الوديعة من ايدي لايده والله هاي الوديعة من ايدي لايده. لا حول ولا قوة إلا بالله. إنا لله وإنا إليه راجعون. ربنا نسألك وندعوك يا رب العالمين يا الله ألا تخرجنا من الدنيا حتى تعفو وترضى عنا يا كريم. ربي أسألك للسامعين والجالسين الأمن والأمان والسلام. ارزقني وإياهم زيارة الإمام الحسين في الدنيا وشفاعة يوم الدين يا رب العالمين يا الله. أسألك لكل فقير يا رب لكل مدين يا الله أن تشفع الأول وتقضي دين المدين يا رب العالمين وتشافي كل سقيم وترجعه إلى أهله سالما غانما. وخاصة المنظورين منهم الذين هم الآن في إيران بجوار الإمام الرضا يتلقون العلاج يا رب العالمين يا الله. إلهي أسألك لأهل هذه القرية الأمن والأمان والسلامة يا رحمن يا الله. إلهي أسألك للجالسين والسامعين قبول الطاعات قضاء الحوائج شفاء المرضى يا رب. إلهي أسألك المرحوم الحاج خوي وعقيلته يا رب العالمين يا الله أن تجعل الذي ذكرته نورا له في قبره يؤنسه من وحشته وجيرانه يا رب العالمين يا الله ومراحم السامعين والجالسين يا كريم. واجعل هذا المحل عامرا بالخير والبركة واحفظ أولاد حج الصيد جميعهم وأحفاده يا كريم وإلى روحه وعقيلته وأموات السامعين والجالسين نهدي للجميع ثوابه. سورة الفاتحة مع الطلب الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد